انت الجميل فيك يا كابتن ان انت مصري بجد، يعني انت واحد زينا شبهنا، ما انتش مثلا رحت عشت في امريكا مثلا 25 سنه ومن هناك بدات وانت محتفظ بجنسيتك، انت طالع شارب ميتنا واكل اكلنا، شفت صعوباتنا، طلعت حتى عقد عمل زي ملايين المصريين اللي ما بيدوروا على عقود عمل. ده الجميل. انا شايف ان احنا كلنا كمصريين بنحمل نفس الطينه، هي الفكره بس لما ربنا يقدر لنا المكان الصح لينا لازم نتحمل مسؤوليتنا. ولازم انا بقول لكل الناس اللي بتغترب، يمكن انا كنت اتكلمت مع حضرتك في فاصل، الناس اللي بيقدر ليهم النجاح بيبقى عليهم تحمل مسؤوليات، لان انت بتتكلم باسم بلدك، ما عادش بتتكلم باسم شخصك ابدا، خلاص فلازم تحمل مسؤولياتك. دايما اللي يقدر ليه ان الكاميرا تبقى عليه بعض الوقت او مدة طويلة لازم يتحمل مسؤولياته، لان وراك ناس بتبص عليك طول الوقت واللي بيقتدوك ايا كان بقى، انت اكيد شخص يعني عادي وجواك الخير والشر وتشيل علم بلدك. ايوه فخلاص انت بتتكلم، ما بتتكلمش باسمك ابدا، بتتكلم باسم بلد عظيمة زي مصر، فلازم تتحمل مسؤوليتك. انت شايف بلدنا عظيمة يا كابتن؟ بلدنا اعظم بلد في الدنيا، وعلى فكرة ده كلام مش انشاء، اللي جرب وطلع بره مصر اكيد ناس كتير مصريين ومنهم ناس جوه مصر عارفين ان مصر دي اعظم بلد في الدنيا. يعني انا لسه بقول الكلام ده، كل اصحابي يمكن انا يقول لك انت عشت بره ومش عارف، اقول لهم اللي جرب يقعد في الشارع بتاعنا 10 دقايق ويسمع 100,000 حكايه يحمل من الذكريات اللي يكفيه ان هو يحكيها لاولاده واولاد اولاده. انت ممكن تعيش سنين طويله بره مصر ما تحملش ذكرى واحده غير ان انت اشتغلت واكلت ونمت وبس، هي الذكرى الوحيده. لكن بلدنا بلد عظيمه، وانا مقدر ان بعض الظروف الناس بتخليهم يبقوا بيستثنوا عظمه بلدهم لانهم مش شايفين الصوره كامله، لكن صدقوني والله ما في اعظم من مصر، لا بلدها في ناسها الطيبه، في شوارعها اللي كلها حكايات بذكرياتها الجميله، بالاهل، بالصحبه، بان حد ما يعرفكش يبقى حاسس ان انت اخوك وعارفه بقالك سنين. يعني الكلام مش انشا، لكن انا بقوله لان انا حسيته وشفته ومريت بيه من بلد لبلد، وشفت قد ايه المصريين ناس فيهم بركه ربنا سبحانه وتعالى. مصر بلد عظيمه. وانا عايز اقول لك كلامك يعني اثر فيا جدا، لان انا الحقيقه مثلت مصر كمان وحسيت قد ايه مصر عظيمه. مصر تستاهل مننا ان احنا بس مش نضحي بحياتنا، لا انا هنضحي بكل غالي ونفيس عشان البلد دي حقيقة. وانت من يوم ما طلعت وانت حاسس بده وشايله جوه قلبك. الحمد لله. وبالرغم ان انت ايه، معلش انت بتلعب باسمك بس بين قوسين مصري. مصري طبعا. انما بتلعب باسمك بجرامي بس انا مصري. وكنت دائما ابدا شايل ده جواك وبتسافر بيه كل حته، وده الجميل فيك ان انت زينا وشبهنا. الحمد لله. وصناعه، انا قلت في البدايه الجوهره مصريه، صناعه خالصه.